ولات بخير. شفت الوالدة تحسنات ولات تقدر تصلي وفرحانه، وانا نقول ديني حتى انايا. واش تقولي الناس اللي فيهم sciatique وكيضروهم رجليهم؟ ما يعكزوش. المهم ديك المدارة قطعه بعيدة، كاع ما ندير الموت، ها كاع ما ندير كيليميلي. ديروا بحال هكا وديروا بواحد شنو هي؟ كيليميلي. واميتي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ صحيحه بخير؟ نتمناكم يا ربي يعطيكم تيغنيكم، وشكرا لكم بزاف، طلعتونا الله يطلعكم للجنة، والله يعطيكم تيغنيكم، والله يفرحكم دنيا واخره. وليتو حبابنا، وليتو خوتنا وخواتاتنا، واللي بغى يجي عندنا مرحبا والف مرحبا. يلا بقاو معايا، انا غادا عند امي زهره ونديكم معايا. زهره. نعم. صباح الخير، اش كديري؟ وانا كنوري لوليداتي على النبته. شوفوا تبارك الله النبتة ديال sciatique. سلمي على وليداتك. السلام عليكم وليداتي بنياتي العزاز الغالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ميمتكم زهره جات وجابت خيورات، وميمتكم زهره فين ما مشات تديكم معاها، وانا جبتكم للطبيعة، ودعيو معانا قولوا يا ربي ترحمنا. امين. يا ربي تعطف القلوب. آمين. وتنقص علينا من الذنوب. امين. ويا ربي ترد المال مجراه وترد العبد لمولاه. الحاجه منين جيتي عندنا؟ انا جيت من القنيطره. صح، يلا كملي الدعاء امي زهره، قطعتك. يا ربي ترد العبد لمولاه وترد المال دوكا جيت مع مجراه، ولدي من ويا ربي آمين. تعطف القلوب وتنقص علينا من الذنوب. وهذه هي النبتة اللي راه كنحيد بها بوز اللوم، ها هي. اختي. هاتوا ربي الخير اللي عاطينا، ها الحمد الخير. لله. اختي انت ماماك جات عند امي زهره دارت لها ماما البركة. هي اللي جات عندها. وانتي؟ ولات بخير. شفت الوالدة تحسنات ولات تقدر تصلي وفرحانه، وانا نقول ديني حتى انايا. واش تقولي الناس اللي فيهم sciatique وكيضروهم رجليهم؟ ما يعكزوش على الصحة ويجيو، راه هادشي كلشي طبيعي وزوين. الحمد لله. وتدير معاكم بحال وليداتها، زعما داكشي عادي، تتجيبكم الحمد لله. للطبيعة، كما كيقولوا حزه وزيارة، الانسان كيشوف بعينيه. الحاجة كنعطيو الشوا والدواء ولا ما كنعطيو؟ اش كنعطيو؟ كنعطيو الشوا والدواء. يلا مرحبا بك. يلا زيدي الحاج. كيبرا. بسم الله. زيدي مرحبا. بسم الله. يلا حطي رجيلتك. هذه هي الوصفة اللي كنحيدوا بها ال sciatique، هي هذه. ها حطي رجيلتك على هنا حطي هذه. ها انتم شو هاري الاخرى. ان شاء الله غتمشي وغتزيدي وغادا عرفت على هذه. حيدي ديك الشوكة امي زهره. يا بسم الله. ها انتم الطريقة باش كتحيد امي زهره ال sciatique. حيدي. عاودي حيديها تاني هاك. دابا ملي غتحفرها امي زهره غادي نرجع معاكم وغنوريكم الطريقة كيفاش تحيدها. ها انتم فين كنخدموا، شفتوا هنا راه الدوار ديال امي زهره، شفتوه راه هو الدوار ديال امي زهره هو هذا. هذه هي الطبيعة. يلا بقاو معايا وريهم امي زهره. ها انتم الشوا والدواء. ها. يلا بسم الله امي زهره الطريقة. يلا زيدي الحاجة هنا. زيديها معاها الله يستر عليك. ديري رجيلتك، قراي داكشي اللي عرفك به الله. امي زهره دابا غتقرا القران، السيدة حتى هي تقرا القران. انتم هذه هي الطريقة اللي كنحيدوا بها ال sciatique، هي هذه. شدي معاها، شدي منا. شوفوا النبتة ما شاء الله، شوفوا الشوا والدواء ديال ال sciatique. شوفوا سبحان الله العظيم، انا غنلوح. شوف شو دابا امي زهره هي كتحيد لها ال sciatique، وملي غتوريها الطريقة كيفاش غتعوم عليها غادي نرجع السيدة. ها انت الحاجة. ها نعم. هذه تحطي عليها رجلك. اييه. بحال هكا. اييه. وملي تبغي تغسلي عليها نغسل من هنا. هذه تاعت الله يسريه، نحط عليها هذه ديال الله يسريه، نغسل بحال هكا. وندوز الماء من تحت رجلي بحال هكا. ديري شوية الماء دافي. ديروا سخون. وغسلي بها. عاد عاود ثاني ديري الاخرى حتى هي بحال هكا. يلاه يسريه. خوي لك الماء من هنا. خوي المعلقة تاع ظهرك بحال هكا. قولي بسم الله بارك الله. وشديهم. ما تغسليهم لا من تراب لا والو. لا. عاد كيما شوف. درتي غسلتي فيهم نديرهم في واحد السطل. هذه هي الطريقة. ونخرجهم من الباركو. وعلقيهم بحال هكا وخليهم يكرموا. نطلعهم السطح ديريهم بحال هكا ما حدهم هما يكرموا والالم يمشي. الله يشافيك ويعافيك يا رب. امين امين. الله يحيي على قبر النبي. صحاب قنيطره مشاو. الحمد لله، الله يديهم السلامة. الله يشافي والله يداوي. الله يشافيهم ويعافيهم يا ربي. هاد البنية اش فيها؟ بومزوي. البنية فيها بومزوي. وتعطلتي عليا، كون جيتي بكري كون صورتيني ستفتهم لك بحال السردين. ايوا الحمد لله الحمد لله، يدعوا معايا وليداتي، راني وليت عيانه شوية. قلت لهم الصباح، قلت لهم دعوا مع امي زهره راه تعطلات، راه صبحت مريضه. اختي عندك بومزوي، كي حسيتي دابا؟ مزيان الحمد لله، ماشي كيف الاول. ياكي ان شاء الله ملي غديري الحصة الاولى والثانية وغيجيب الله الشفاء. الله يشافيك بنتي والله يعافيك. المهم بعد ما حيدنا ال sciatique جينا حيدنا بومزوي. الصباح انا ما لقيتش اللي يصورني، ولكن غنولي امي زهره ملي غتكون معايا، حيت راني سيره نتدرب، راه غنولي طبيبه. غتولي تصورني امي زهره ولا غنشد التليفون ونتصور انا وياكم؟ وليداتي ما نعرفش التليفون. لا نوريك، ما نصورهاش. بقاو معانا ان شاء الله، غادي نعطيكم واحد الوصفة فاعله تاركه. اش غتقولي ليهم؟ نقول لهم بقاو مع وليداتي وميمتكم زهره او معايا. وليداتي وبنياتي العزاز الغالين، اميمتكم زهره جات وجابت الخيورات وحنا رجعنا معاكم. جات وجابت نايمة. منين جيت هاد؟ نسخر رجليا مشاهدين. تسخري. بعد ما راه المهم بديت لكم فيديو، مشينا حيدنا ال sciatique، خدمنا مع الناس، حنا خدمنا. كملنا نهارنا، خدمنا هذه هي الخدمة الاخرى وغنمشيو نعسو، نمشيو نرقدو. نمشيو نرقدو. المهم هاد الوصفة راها مجربه ومازال غنحطوها لكم في شي live. ها انتم كلشي كيعرف خرشف ياك؟ غديري لينا الثقاليه ولا اللحم الراس؟ باش ما طيبتي. ها انتم امي زهره غتخدم وانا غنمشي نخدم في جهة اخرى. يلا سربي. قولي. امي زهره أنا راه دابا ملي نجيبو الخرشف ناكلوه مع الحيمات. ناكلو، وهادو راهم مخلين فيه الخضار، خلى فيه شوية ديال خموجه هذه اللي نقات هذا مخموجه. لا راه هو اللي مخموج، العطار اللي قطعها. شوفي انا سمعت الخضار قلت العطار. شقلبتنا وريوره. امي زهره هذا تا هو كيليق سميتو هذاك المرض شي يقولوا ليه اللي تشافات منه المصورة؟ وصفايه. وصفايه ياكي. تا هو. وقول لي ما انا غنعطيكم دابا جوج اللي بغى وصفات. يحيد خلي تنقولوا بوحدو. هاي نبقاو عندي راسي. قلنا لي بكلشي، قولوا لي بكلشي بالمرة. يا ربي يا ربي. شوفي حيت ما بقيناش نضحك كنضحك كنسخن. يا ربي شوفوا ماشي خسارة فيكم. والله الا راه كنضحكوا معاكم، والله الا ولفناكم وليداتي وبنياتي العزاز الغالين، رحنا ها كنفاجئوا، وحيت الكلمة اللي قلتيها فيها الضحك. دابا بيني وبينك انت خدامه ولابسه كسوه ديال الزاز. وراني حيت كنت في ال live والله ما نبقى بحوايجي، غنسى حوايجي دارني السر. اللي دار هاد الوصفة غيتشافى. عقلوا وقولوا قالت ام يلا النعيم. زيدي يا ريتي. يلا دابا دوي ليهم على بوصفير على ما نطيب لك انا الماء. اللي بغى يحيد الصفير غادي يدير ليه بحال هكا. المهم دارت قطعه بيضة، كاع ما ندير الموس، كاع ما ندير كيليميلي، ديروا بحال هكا وديروا بواحد شناهي كيليميلي. واميتي ولا سكتي. كاع ما ندير هكا، راه ما كاين حزاره. كيليميلي. واميتي وقتي راه شحال من ضحكنا الله ما نضحكوا دابا. لا التفصيل ما معناش. يا هاك هانتي ها خذي اختي خذي. هانتي وليداتي يديروا بحال هكا، وخليه عليه شوية المسخون وخليه تا يبرد ويشربوا على بوصفير هذا. وهذا وليداتي نكمل ليكم، هذا هو الماء بعدا. يلا سيري. هانتي كنخدم معاك ام زهره، هانتي المرا طيبة. يلا سيري، يلا بارك. هانتوما. هانتوما وليداتي وبنياتي العزاز الغالين، اللي رجليه ملي كيلبس السبرديله كتولي فيهم الريحة، بحال دابا خدام الساعة اللي جا يكون عنده هذا في الدار، يكون عنده هذا في الدار، ينصلت الحوايج ديال الخدمة، يلبس السورفيطه. مرا راجل. مرا راجل. طيب المقراج بحال هذا ودير بانيو كبير، حنا درنا لكم المقدار. ويبرك فوق الكرسي ويدير فيه رجليه سخون، يبقى يتحور برجيلاتو تيهي في الماء ويبقى بارك واحد شوية وينوض يلبس قيشراتو. اشنو كيحيد؟ يحيد الريحة اللي خايبة. الريحة خايبة ديال من الرجلين. اللي عنده السبرديله كدير ليه الريحة الريحة. في التقاشر. هادي وحده. هذه وصفه مجربه هذه. هادي وحده. زيدكم وحده اخرى. هذه. ها هو الماء طيب. دغيا طيبت لك الماء. وهادي نشوف نزيدك. قدامهم. بلاتي نجيب لك قولي راه سخون. بلاتي نجيب لك العاقش. خليني ندير ايديك غنشربو انا. ها انتم والله خوتي لا وصفه مجربه بالله. ها انتم بحالكم صبروا عليه شوية. ثم انا راه واخا الماء سخون غادا نشرب. جغيمه اللي فيهم بوصفير راه هذا قبط لا غتطبخوه. شربوا وتشوف دغيا طلق شتي. ولكن نقول لهم هذا انتم ماشي الناس ديال بوصفير هذا راه خرشف بحال هكا ديروا هذا بحال هكا. شوف واللي هذا اللي في البانيو الوريقات. الورقات ديالو. ها هو ها الورقة. راه امي زهره دايرة على الوريقات. هذا الراجل والمراة اللي كتكون رجل السبرديله فيها الريحة. الحمد لله. وهذا راه وصفه مجربه. المهم حنا كملنا معكم الفيديو. امي زهره غتعطيكم دعيوات وحنا راه كنبغيوكم وكنموتوا عليكم داخل المغرب وخارج المغرب. امي زهره قول لهم الله يرحم الوالدين طلعوا لينا القناة. الله يرحم لكم الوالدين كما قالتها وراتها لي انا ما كنعرفهاش. طلعوا لينا القناة حيت ربي عطانا. الله يحفظكم. تعاونوا معانا ربي عاوننا الله عاوننا بيكم. ان شاء الله. طلعتونا الله يطلع درجتكم. امين. تعاونتوا معانا. آمين. وفي كيما نضحك معاكم ونقول لكم لوحوني والمتبعين ديالي جاو قالوا لي والله امي زهره بعد قلتي لوحوني تنوليو نلوحو الحمد لله. اللي بغيك ولا اللي ما يبغيكش. والله يشافيكم ويعافيكم ويبعد البلا عليكم. آمين. وانا راضية على وليداتي وبنياتي كاع اللي داخل عندي ولا اللي ما داخلش عندي. آمين. اللي عا كيشوفني انا راضية عليه وفرشاه بالرضا ومغطيه بالرضا ومنجياكم من العيدان مع الرضا. وهنا نقول لكم السلام عليكم.